الثاني اش كتقول لينا كيسيون الثاني الثالث يا ربي كتقول لينا sur la maille presbyrie la direction d'empênement et la section de le plan compact. كيفاش نخرجوا هاد la direction et la direction ديال d'empênement و لا سيكسيون ديالها. ديما كنقول لك انا ارجعوا سميتو الشكل ديالنا في الاول اللي رسمناه كنعرفوا واش قلت لك. ديما كنقول لك ديما لا سيكس لاكس دومبيرمون هو لو غران دياغونال ديالنا. لو غران دياغونال ديالنا سمحوا لي لو غران دياغونال هو هذا دونك هذا هو لاكس دومبيرمون. هذا هو اللاكس دومبيرمون ديالنا حنايا. اللاكس دومبيرمون غادي من لهنا حتى لهنا. دونك غيجيكم نيشان. انا مخربق عندي في الشكل هو غيجيكم نيشان غيدوز من هاد لي زاتوم كاملين هادو اللي كاينين هنايا. الوغ هذا هو لاكس دومبيرمون و فين هما لي كومباكت. نحن لي بلون كومباكت درناهم ديك المره. قلت لك اودي ها هما لي بلون كومباكت ديالنا هما هادو. هاد التخوا كيكونوا هنا والتخوا لي زاتوم كيكونوا هنايا والتخوا اللي كيكونوا هنايا. كاين ها البلون الاولاني ندير سميتو ها البلون الاولاني هذا سميتو هذا بلون ا وها البلون هذا شنو هذا بلون بي. زيد وهذا اللي عاوتاني غندير هنايا شنو هو البلون. معنديش مسطره دونك داكشي حطوه في مسطره مزيان. هذا بلون اش هذا بلون سي وهذا بحال هذا. دونك بلون اش بلون ا. الوغ شحال عندنا من بلون؟ عندنا 3 لي زي بلون. دونك ضروري تجوستيفي غتقول لهم دابا درتي رسمتي خاص ضروري ترسمها ماشي تقول لهم لي بلون هكا. ضروري ترسم شي واحد بحالو هنايا وتحطو وترسمو ماشي يكون كبير ولكن تبين ليهم ولا ترسموه هنا النيت. يعني النيت كترسمو لهم بلي هو اللاكس دومبيرمون ديالك حنا هو لو غران دياغونال ديال الكوبيك. ولي بلون عندك انت كيكون عندك 3 كيكون عندك ا و بي و سي و ا. الوغ خاص ترسم لي داكشي وتقاد ليه المسير. دونك شنو هو لا جوستيفيكاسيون كتقول سي اف سي ديالاش اي لا سيكسيون des plans A, B, C qui sont parallèles entre ou est perpendiculaire à la grande diagonale. علاش قلت لكم grande diagonale هي هذه دابا grande diagonale. La grande diagonale. Alors, la grande diagonale dite H à l'axe d'empêlement. Alors, je قلت لك أنا ديما إذا رسمتي لي بلون دو كومباكت إي لاكس دامبيلمون خاص اوبليغاتوار خاص جوستيفي هذا. كتقول ليه ساهله بسيطه هذه احفظها ولا فهمها ولا عقل عليها. ديما نحط لي هذه سي اف سي اي لا سيكسيون دي لي بلون ا بي سي كي سون باراليل اونتر اي بونديكولار على غروند دياغونال ديت على لاكس دومبيرمون. هذا البلون دياغونال هو اللي كيدوز منه هذا كلاس دومبيرمون ديالنا حنا. السؤال الرابع شيقول السؤال كاتريام كيقول لك ديتيرميني لا كوردينونس دو كوبالت. هاد الكوبالت ديالنا حنايا قال لك هذاك سي او بي بيتا هو كوبالت. قال لك لا كوردينونس
دو كوبالت. حنا لا كوردينونس دو كوبالت باين بلي حنا عندنا سي اف سي، بلي حنا عندنا سي اف سي، دونك باين عندنا لو كوردينونس ديال هاد سي او بيتا هو 12. جوستيفيكاسيون على ميم شوز، غتقول ليه بلي هاد لي هاد لاطوم اللي عندك نفس الطريقه ونفس كتقول ليه لي زاتوم. هادشي عاودتو كنعاود علاش بسطت ليك انا، والله الا بسطت لك داكشي في الكور مزيان وفهمتو مزيان، انا كنعاود وصافي. دونك اش قلت لك، لا عطيتيه لا كوردينونس ديالك غتقول ليه اودي بلي ها هو، غنكتبها لك دابا هنايا، غتقول هاك l'atome est autour this is atome dans le plan 3 en dessous et 3 en dessus. ديما كنعاودها كنكررها. الوغ دابا غنمشيو كيسيون 5. دوني لي كوردوني ريدوي. 5 كنقول لك الكوردوني ريدوي، كوردوني ريدوي دو كوبالت. ديما كتحط هاد القاعدة قدامك، هي اكس ايكغيك زيد محصورة باش ايكال 0 قطعا من 1. الوغ انا ما غنعاودش نفس جينيرال داكشي وها غنحط لي كوردوني غيوي ديالي نيشان. الوغ الله يرحم الوالدين، الا مازال ما تفرجتيش في في السي اف سي ديالك، راه مشروح مزيان. دونك رجع وغتعرف كيفاش جبنا لي كوردوني جينيرال، كيفاش خرجنا لي كوردوني غدوي منه. الوغ دابا كوردوني غدوي حنايا باينين، عندنا ها هو، نرجعو الشكل ديالنا، عندنا لي سومي ديالنا هادو، دونك هذا ايكيفالون ديالهم كاملين، عندك زيرو لي سومي ديالنا هذا 0 0 0 ايكيفالون ديال هادشي كامل. الوغ ما نحطوش بحال دابا هنا شحال اكس ديال واحد ميمكنش ندخلوها، هنا شحال اكس 0 مزيان، ولكن ايكغيك واحد ما خصناش ندخلوها. دونك ما احترمتناش ديك القاعده اللي عطيت لكم، ديك القاعده اللي كتفصل بين كوردون غدوي وكيفاش تخرجوا. الوغ حنايا كنعرفوا حنايا لي سومي ديالنا ايكيفالون ديال هاد لي سومي كاملين شحال هو 0 0 0. كيبقى لينا هاد لي سونطر، كتكون دابا هاد السونطر شحال 0 0 لا ان دومي، هاي ان دومي سون اكس، ان دومي سون يغريك، 0 سون زد. الوغ شحال هي ان دومي سون اكس، ان دومي سون يغريك، 0 سون زد. الا مشينا عاوتاني هنا شحال ان دومي واحد، دونك هادي ايكيفالون اللي فوقها اللي مقابل معاها، دابا هادي مقابله مع هادي، دونك ايكيفالون ديالها. دابا هنا عاوتاني شحال، هنا عندك اكس شحال واحد ان دومي، و ايكغيك 0 ما عندهاش، و زد ان دومي، ايكيفالون ديالها هي اللي مقابله معاها، هذا هو الايكيفالون ديالها. علاش هادي شحال عندها واحد في بي. الوغ ما ناخدوش، ما تحققش لينا، ما تحقق ديك العلاقه اللي عطيتك، دونك ما دخل خص واحد ما يدخلش، هي كاين فيها واحد، دونك ما ندخلوش. دونك شحال هي ان دومي سون اكس، 0 سون يغريك، ان دومي سون زد. عاوتاني هادي شحال 0 سون اكس، و ان دومي سون يغريك، و ان دومي سون زد. دونك ايكيفالون ديالها هي اللي مقابل معاها، هاي اللي مقابل معاها هي ايكيفالون. شحال الاكس ديالها واحد، دونك ما خصناش ندخلو، دونك مشات. هاهي قلنا حنايا اكس 0 ان دومي يغريك و ان دومي زد. دونك لي كوردوني غدوي ديال هاد كوبالت هما هذا 0 0 0 ان دومي 0 ان دومي 0 ان دومي 0 ان دومي هو هذا.
الوغ حنايا السؤال الخامس ساليناه. دونك السؤال